السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي داير مع الصحة؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. كي درتو مع هاد البرد اخوتي وخواتاتي اليوم ان شاء الله ندير معكم واحد الوصفه. نتمنى من الله تلقاو هاد الفيديو ديالي لقاكم بالصحه والسلامه وطول العمر يا ربي. وشكرا لخوتنا وخواتاتنا اللي متبعنا والعائله كامله، الله يحفظهم الله يسهل عليهم. اليوم غندير معكم واحد الوصفه زوينه للرواح والكحبه. عندنا الحامض وعندنا سكينجبير خضر، ها هو انا كان عندي في الفريكو راني عاد جبدته. هو احسن يكون خضر، ولا ما كاينش خضر يديروا بنادم يدير هذاك سميتو ديال الطياب اليابس. واحد الوصفه زوينه والله العظيم اخوتي، لا زوينه. انا جربتها عرفتي، ما خليت الا حاجه درت. شربت الدواء ما خليت ما درت والو، ما بغات تطلق مني هذيك الكحه عرفتي، قتلتني. ولكن فاش درت هاد الوصفه نفعتني بزاف، وقلت علاش لا ما نشاركهاش مع الخوت والخواتات. وتبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر. هاد الوصفه خوتي راه ساهله كما قلت لكم ورخيصه وما تنعطيوهاش اهميه، وهي تتنفع والله العظيم. نفعتني احسن من الدواء. مال في الدواء يدير لي شي حاجه ديما الخطره ما دار لي والو. دابا غنجيبو سميتو سكينجبير، هذا هو وهذا كما تتشوفوا. ها كاين اللي صورني داكشي عشان ندير منه القياس قد هكا، يكون باين لكم قياس قد هكا ديال السكينجبير. غنحكو كما تتشوفوا، غنحك القياس ديال القياس اللي عندي فيه. راه ساهله خوتي والله العظيم، ساهله وزوينه تتنفع. هانتوما كما قلت لكم راني حكيت القياس ديالي. نتمنى يكون التصوير واضح لكم. غنشدو هاد الحامضه نحيدو لها هاد النباته ديالها هي، وغنحكها بحال هكا. هاد الحامضه كامله تسحب. انا حيت هاد الحامض كان عندي في الفريغ وما بقاش عندي اللي في الثلاجه، داكشي علاش غنحك هاد الحامض هكا قاصح. واللي عنده الحامض بلا فريغو راه يديرو حتى هو راه مزيان ماشي مشكل. انا سيبقى تنصور التليفون تاعي تتزلق ديال الصور. هانتوما خوتي دابا راني حكيت هذاك الحامض وسكينجبير. هانتوما دابا غنشعل عليه البوطه، ولكن البوطه تكون مهيله بزاف باش هذاك الحامض ما يتحرقناش، وهذيك السكينجبير حتى هي ما تحرقش باش تنفعنا، باش تداوينا، ماشي تضرنا. الله يستر. وتبعوا خوتي الطريقه من الاول. اللي بغى يعرف طريقه مزيانه وصحيحه يتبعها من الاول حتى التالي. وغنزيدوا معاها زيت العود 2 معاشق زيت العود. اللي عنده زيت العود موجوده، علاش ما يديرش حتى نص كاس؟ راه شي نص كاس ديال زيت العود راه مزيانه ديريها فيها، علاش لا؟ هذيك الخطره انا راني جربت التجربه الاولى خوتي، وعاد دابا التجربه الثانيه عاد نديرها معاكم. والله العظيم لا نفعتني الحمد لله والشكر لله. ها هي البوطه نقص عليها مزيان، راك تزيد عليه شويه. دابا غنقص، عاد تشوفوها بدات تتغريكم. نقصو مزيان البوطه. ها راه دغيا هو هذاك الحامض مع ديك الزويته دغيا تيتصهر بحال هكا. تبقاو يديكم نتوما البوطه خدامه ونتوما تحركوا هاد الوصفه. وحيدوا داك العلف ديال الحامض، حيدوه. الا لقيتوه في الحامض راه بحال رحمه الله، راه زوينه بزاف.
هانتوما كما تشوفوا اخوتي انا قصا البوطه ونبقى نحرك عليه بحال هكا. انا مبغيتش نقطع الفيديو باش تشوفوا الوصفه كيفاش تجي، راه تجي زوينه. هي النوب الاولى اخوتي ما تقد تقولوا حامضه ولا، ولكن لا، هي النهار الاول تتكون شويه حامضه ما تقدوش تاكلوها، ولكن غير تقولوا هذيك المعيشقه الاولى. النهار الثاني وغتجيكم زوينه، غتحسوا بالراحه واخا حامضه، غتباتوا ديك الليله ما تكحوا ما والو. رحمه وفق الله رحمه هانتوما. ولكن ما غتجربوها، ما غتجربوها عاد تشكروها. نتمنى من الله الوصفه ديالي تكون واضحه ونكون زعما فهمتكم الشرح مزيان. هذا هو الشرح ديالي قبل ليا. هانتوما شفتوا راها غير تبدا تغلى واحد شويه، ولكن يدك ما تحيدش منها، يدك اخوتي ما تحيدوش منها بالتحريك. هانتوما صافي. دابا نطفي عليها، دابا نحطها غلات اخوتي شي شويه طلعت بدات تتغلي كيما تسمعوا. غنطفي عليها صافي، حيت عرفتي ديك الزيت العود ما خصهاش تحرك، فهمتوا؟ راسك الجبير خصهاش تحرك، خصها تكون وصفه طايبه زوينه ما فيها لا ريحه الحراق لا والو، باش لا والله الا تاكلوها النهار الاول تحسوا بالراحه. هانتوما كما تشوفوا اخوتي، اللي بغى يطحنها يطحنها، واللي ما بغاش يطحنها يدير لها بحال هكا. انايا ما هي طابت صافي، الحامضه ما تدار شويه تتسخن تطيب. ها انا بلا ما تنطحنها تنخليها هكا. هانتوما تندهسها غير بمعيشقك بحال هكايا. هانتوما هي اصلا راه دهسات بحال هكايا. هانتوما الطريقه ديالها شتي كي ولات بحال اللي تقول طحنت، وهي راه ما طحنت ما والو. ها دغيا تذوب. سمحوا لنا الصداع ديال الروض حدانا الصداع. دابا غنخليها تبرد واحد شوي ونديرها في واحد الباطه. احسن افضل تكون الباطه ديال الدجاج ياك، وديروها في الثلاجه وتبقى تاكلوها. هانتوما تاكلوها في الصباح بحال دابا في الصباح تاكلوها هي آلية الاولى على الريق، تبقى واحد نص ساعه ولا ربع ساعه، كل واحد على حساب الظروف ديالو. وتاكلوا الماكله ديالكم ثاني في الغداء هكاك. في الليل تبغوا تنعسوا تعاد تساليو، تعشاو كاع وتنعسوا وتساليو وتبغوا تدخلوا للفراش ديالكم في الليل. هذه في الليل نتوما تدخلوا للفراش ديالكم تاكلوا واحد معشقه ولا جوج على واش ما قديتو. بحال الرحمه يا ربي، والله الا رحمه. ونتمنى خوتي يكون هاد الوصفه شرحتها لكم مزيان، والله الا واعره. نتمنى خوتي وخواتاتي اللي فيهم البرد يديروها ويجربوها يردوا عليا في الكومنت. هي راه النوب الاولى غتجيكم حامضه شويه، النهار التالي غتجيكم عادي. ايوا والله يجيب الشفاء للجميع. طلبوا من الله يشافي كل هو مريض يا ربي، الله يجيب الشفاء للجميع. انا راه هي اللي نفعتني. يلا خوتي خليتكم على خير وبخير، والله يشافي الجميع والله يعطيكم صحتكم. يلا بالسلامه عليكم، شكرا.